سواء ذهب فعلا لأمريكا أو لغيرها فقد هرب الفأر المذعور الذي استوحش على أبناء شعبه. فقط مع بداية الزئير الشعبي السيسي هرب. شغل الله حلفاءه بأنفسهم. نتنياهو في دوامة، وابن سلمان يتلفت حوله، وابن زايد فلت ايديه، والسيسي خد الطيارة وهرب بعد أن أهان البلاد ومؤسساتها العسكرية وكل شعبها أيما إهانة. العميل الصهيوني غادر البلاد بعد أن تأكد أن حقيقته تكشفت لشرطة البلاد وجيشها ومن قبلهم الشعب. الشعب يطالب شرطته وجيشه بالانحياز إليه بلا مواربة. الشعب يطالب شرطته وجيشه بالانحياز إليه بلا مواربة. ففي النهاية لا بد أن ينحاز الشرفاء إلى هذا الشعب، هذا الشعب الذي سحقه العميل الصهيوني وأفقره وباع ترابه ونيله وغازه وحدوده البحرية. الشعب يثبت الليلة أنه لم يمت، وأن رهاننا عليه بعد الله عز وجل كان رهانا صائبا، وأن مصر ولادة. ظن السيسي أنه قد حبس مصر بعد أن اعتقل 100,000 من خيرة أبنائها، وقتل الآلاف وفرق بين أبناء الأمة وحول أهلها شيعا. دول مسيحيين ودول مسلمين، دول أسياد ودول عبيد، دول خونة ودول أشراف. وها هي الأيام تثبت، وها هي الأيام تثبت أن هذا الشعب يعلم تماما من معه ومن عليه. أرض مصر تحتفل بالأحرار من الشعب أيا كانوا، مدنيين، مهندسين، أطباء، شباب، شرطة، جيش. لا تفلتوا هذه اللحظة ولا تسمحوا لأي من كان أن يفرق جمعكم ووحدتكم. اثبتوا وتوحدوا ولا تهتفوا إلا لمصر ومصر فقط. لا أحزاب، لا حركات، لا عداوات، فالعدو واحد، العدو واحد فقط، العميل الصهيوني. انزل، انت مش لوحدك، انزل، الشعب كله ايد واحدة. النهاردة الكل ليه دوره. انتهى وقت الفرقة، انتهى وقت الفرقة. اللي في الشارع دلوقتي واللي في بيوتهم كل واحد ليه دوره. كونوا في الشوارع. اللي ما يقدرش ينزل لسبب صحي كان او بحكم سنه او واحدة من امهاتنا الكبار، طمنوا اخواتكم اللي سبقوا وعلي صوتكم بالهتاف من قدام بيتك، من بلكونتك، قول لهم ربنا معاكم، ادعي لهم، صفروا وزمروا وخبطوا وكلكسوا واهتفوا وقولوا الله اكبر، الله اكبر. طمنوا اخواتكم واهلكم وقولوا لهم اطمن، انت مش لوحدك. امال احنا قعدنا اسابيع نتدرب على ايه؟ سمعوا الدنيا صوتكم. الحكاية بدأت النهاردة ما انتهتش. أقول للأحرار وهم الأغلبية من قواتنا المسلحة انحازوا لشعبكم. أقول للأحرار من شرطتنا المصرية ضموا على شعبكم وكونوا لهم لا عليهم. وها أنتم شاهدتم، ها أنتم شاهدتم بأم أعينكم الخائن ينسل من البلاد بعد أن فضحه الله على كل الأصعدة، وبعد أن استخدم كل أوراقه العفنة وفنانيه وإعلامه وشيوخه اللي بقى لهم أسبوع بيقولوا السيسي وليس مصر، بقى لهم أسبوع بيهتفوا للسيسي وليس مصر. أقول للشعب اثبتوا في الشوارع والميادين، اثبتوا في الشوارع والميادين، ولا تعودوا إلا ومصر متوضية، لا تعودوا إلا ومصر متوضية. فمعركة الحرية والكرامة، معركة الخلاص لم تنتهي بعد، وإنما النصر صبر ساعة يا مصر، إنما النصر صبر ساعة، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله غالب.